لك لاولادي ولا تهتمي، والله بفديك بدمي، والله بفديك بدمي. والحرية لكل المعتقلين المظلومين. طالب علي مبيض ابو صيف اعتقل بدون سبب، اعتقلوه بدون سبب جماعة هيئة تحرير الشام. ليش؟ منا يا ضروري، ليش يعني اعتقلوه؟ الاسباب ليش؟ يعطونا شيء اثبات انه هو يعني قتل واحد منهم، اغتال واحد منهم، اشو اسباب؟ حط الغام، اشو سوا؟ الله يحميك.